في تدخل نوعي لمعاضدة مجهودات قسم طب العيون بالمستشفى الجهوي بتطاوين، قافلة صحية استهدفت عددا من المرضى بإجراء عدد من العمليات الجراحية لإزالة ماء العين، في تعاون بين الإدارة الجهوية للصحة بتطاوين والشبكة غصن الزيتون للجمعيات التنموية بمدينة صفاقس. حضروا مجموعة من المواطنين، كلموهم رغم الظروف المناخية صعيبة شوي، جابوهم للسبيطار، جو المواطنين متعاونين يعطيهم الصحة. هذا الكل في إطار النهوض بالخدمات الصحية، هذا الكل في إطار تقريب الخدمات الصحية. قسم العيون بحول الله هو مكسب للجهة كما عديد الأقسام الأخرى، قاعدين يخدموا بإمكانيات المتاحة. الدعم صار وعندنا دعم آخر إن شاء الله في الطريق. هي حلقة من سلسلة من التدخلات تقوم بها شبكة غصن الزيتون لجمعية التنمية بصفاقس في إطار معاضدة مجهودات الدولة في توفير شروط جودة الحياة لدى المواطن التونسي. اليوم عندنا مصافحة مع أهالينا في تطاوين، بالأمس واليوم غدا. عدد المستفيدين في هذه القافلة الصحية ما يناهز 26 مستفيد اللي طال انتظارهم، والحمد لله هذا تجسيد لمبدأ تعاضدية معاضدة مجهودات الدولة، وهكا نساهموا في تقليل الضغط وقائمة الانتظار اللي ربما بعض الحالات طال انتظارهم أكثر من سنتين، وهي عمليات استعجالية وهامة جدا. هذه التدخلات الطبية التي أنجزتها هذه القافلة الصحية قلصت من مدة الانتظار وحددت مواعيد قريبة لإنجاز تدخلات طبية وعمليات جراحية للمستحقين من مواطني الجهة. قافلة مهمة ياسر فيها طب تكنيسيانات، زاد طب مملاء حسب ما يحكوا. باقي ما عملتش قبل عند القافلة ما عملتش، اما حسب ما بلغني اللي كونها طب ما شاء الله. الحكايه راهي مش في الدواء، الحكايه في الاخلاق. وقت يجيك البرسونال اللي يحكي معك باخلاق وكذا ويسي فلان ويسي فلان، انت ارتحت بريت. نعمل عمليه على عيني اليمنى فيها الماء، مواعيد ياسر بعد على بعضها. ما والله عندي تو على حد 8 شهور بالنسبه للسبيطار هنا. هذا الناس تستنى بالعام، اي برشا هي اختطاطها كبرت ولايه تطاوين، ثم شكون ما يقدرش، بارك الله فيهم ومشكورين. هذه القافلة واحدة من سلسلة قوافل طبية في جملة من التخصصات التي تؤمنها الإدارة الجهوية للصحة بالتعاون مع عديد الأطراف الجمعياتية من داخل الولاية وخارجها.